السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله شباب، كيف الحال؟ عساكم طيبين، الله يعطيكم الصحة والعافية. يا مرحبا بالشباب، حياكم الله. شباب اليوم الصباح ولد بعيد ذكريات أيام زمان يوم كنا صغار، كنا نحب يعني كل شيء يسلينا، كان قبل نحب يعني نتسلى، ومن هذا الأشياء اللي كنا نحبها هذا. شوفوا هذه الآثار، هذا شوفوا، هذا كنا يوم صغار نتبع هذه الآثار، نتبع الآثار لحد نحصل يعني شكل الحلزونة، نحصله متخبي داخل، ونحبه يعني كذي نلعب وهذا كذا يعني. أنا ببحث عنه إن شاء الله، إذا حصلته إن شاء الله تشوفوه ونعيد ذكريات أيام الطيبين اللي يعني بيعرفوا أيام الطيبين اللي تعايشوا هاك الزمان، هاللحظات. طيب خلوكم معنا. هذه شباب حصلت واحد صغير، هذه آثاره شوفوا يمشي، نشوف هذا شباب. لكن نحن نحصلهم قبل صد يعني الحلزون هذا الصدفة ماله تكون أكبر، تكون أكبر يا شباب. تشوفوا يتعبك أحيانا يوم تبحث عنه، أحيانا يتعبك يوم تبحث عنه، يعني يحتاج لك لحد توصله، يعني وايد آثار، يعني يحتاج لك وقت أحيانا. هذا مثل ما تشوفوا ذكريات شباب، نرجعكم الأيام. شوفوا هذا طلع هو، شوفوا هذا مثل ما تشوفوا، سبحان الخالق، هو زي ما عضنا يا أخي. شوفوا في أسنان، شوفوا في سن، شوفوا يطلع مجرد تسوي كذا مرة على طول، شوفوا سبحان الخالق. هذا إيه شباب، نرجع لكم الذكريات. اي والله شباب، نرجع ضيقنا بشكلنا. يلا نتمنى لك يوم سعيد، يلا على خير. وهذا شباب مثل ما تشوفوا هذا يوم يمشي هذا شباب، وعلى خير شباب، يلا بالسلامة.